السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا السيد داوود وبرحب بيكم في فيديو جديد، واللي هنتكلم فيه إن شاء الله عن طبقة الأساس أو الأجريجيت بيس كورس، واللي بيرمز ليها بالأي بي سي. لو أنت أول مرة تدخل قناتي أو تشوف فيديوهاتي، رجاء ما تنساش تضغط زر الاشتراك وتفعل الجرس علشان توصلك باقي الفيديوهات. طبقة الأساس واحدة من أهم الطبقات المكونة لقطاع الطريق، واللي بتكون موجودة دايما أسفل طبقات الأسفلت. وعلشان أهميتها فبيكون ليها اشتراطات ومعايير لازم تحققها، وعلشان أحقق الاشتراطات والمعايير دي وأحافظ عليها لازم أعمل تصميم للطبقة دي أو أعمل لها تصميم خلطة، زي ما بعمل تصميم للأسفلت وبعمل تصميم للخرسانة. لكن قبل ما أعمل التصميم وعلشان أتأكد إن مش هيظهر مشاكل أثناء التنفيذ أو هيحصل اختلافات في المواد أو في التدرجات أثناء عملية التنفيذ، فمحتاج ان انا اعمل زيارة للمحجر او الكسارة واجيب عينات من مقاسات السن المختلفة اللي موجودة في الكسارة اللي هورد منها وهبدأ اشتغل منها. بعد كده هجيب العينات دي وابدأ اعمل عليها اختبارات صلاحية الاول، واتأكد ان المواد دي صالحة للاستخدام وبتحقق الاشتراطات او بتحقق المواصفات بتاع المشروع او مواصفات البلد اللي انا شغال فيها. وعلشان اجيب العينات دي من الكسارة او المحجر بشكل صحيح لازم اجيبها طبقا للمواصفات، وزي ما اتكلمنا في فيديو سابق قبل كده هسيب لكم الرابط بتاعه في الديسكريبشن اسفل الفيديو تقدروا تطلعوا عليه. بعد ما اتاكدت ان انا جبت العينات من المحجر او الكسارة بشكل صحيح، هبدا اخد كل مقاس من مقاسات السن واعمل له تدرج على حدة علشان ابدا احدد نسب الخلط. لكن زي ما قلت قبل ما اعمل التدرج وقبل ما احدد نسب الخلط، محتاج ان انا اتاكد ان المواد دي صالحه للاستخدام وبتحقق الاشتراطات. يبقى اول حاجه هروح المحجر او الكساره اجيب عينات من مقاسات السن المختلفه، بعد كده هعمل عليها اختبارات صلاحيه واتاكد انها صالحه للاستخدام وتحقق الاشتراطات. بعد كده هبدا اعمل تدرجات واحدد النسب اللي هخلط بيها. وعلشان يكون الموضوع سهل وبسيط محتاجين ان احنا نشوفه وهو بيتحسب وبيتنفذ عمليا. فتعالوا مع بعض نروح على الكمبيوتر ونشوف الموضوع ده بيتعمل ازاي. يلا بينا يلا بينا. طبعا زي ما قلت السن مش هيكون مقاس واحد، هيكون مقاسات مختلفة. فدي المقاسات بتاع السن اللي انا هشتغل عليها. هيكون معايا 1.5 بوصة و3/4 و3/8، والكراشد ساند اللي هو رمل التكسير، والناتشرال ساند اللي هو الرمل الطبيعي في حال ان انا هستخدم رمل طبيعي. وزي ما قلت ان كل مقاس من مقاسات السن مش هيكون وان سايز، يعني بمعنى ان 1.5 بوصة مش هيتحجز كله على منخل واحد، فبالتالي هيكون وان سايز، ولا ال3/4 هيبقى وان سايز، ولا ال3/8 ولا الكراشد ساند. كل حجم من دول هيكون موجود فيه عدة احجام، لان غالبا مفيش حاجة في الطبيعة وان سايز. حتى احنا كبشر مش وان سايز، الحيوانات مش وان سايز، النباتات مش وان سايز، وقيس على ذلك اشياء كتير جدا. فالسن برضو اللي طالع من الكسارة هم بيفصلوه على انه مثلا 3/4، لكن هو مش 3/4 بالظبط، ما هوش 3/4 كوان سايز، لكن هو في مقاسات مختلفة. علشان كده انا هروح اعمل تدرج لكل مقاس من مقاسات السن دي زي ما هنشوف. عندي اهوت اول حاجة اللي هو 1.5، المفروض اهو ان انا عملت له التدرج بتاعه ده الاجريجيت 1.5 بوصة. فانا يا جماعة باخد عينة، ولتكن مثلا هاخد عينة 6 كيلو من 1.5 بوصة ده، وابدأ اعمل لها تدرج على المناخل. طبعا انا يهمني في الموضوع ده كله منخل 2 بوصة ومنخل رقم 1 ومنخل 3/4 و44 ومنخل رقم 200. او هشوف المناخل اللي هي موجودة في التدرج المعتمد في المواصفة هتكون عبارة عن ايه المناخل اللي موجودة في المواصفة، وهبدأ اشتغل او اركز عليها على اساس ان انا ابقى متأكد ان كل منخل نسبة المر بتاعته بتطابق او بتقع ضمن الحدود اللي موجودة في تدرج المواصفة. فزي ما قلنا رحت الكسارة وجبت عينات من كل مقاسة، وجيت المختبر قسمت العينة زي ما وضحنا في فيديو سابق قبل كده. قسمت العينة واخدت الوزنة بتاعتي، وبعد كده غسلتها على منخل رقم 200 طبعا،
وبعد كده جففتها وعملت التدرج بتاعي، والحاجات دي احنا شرحناها في فيديوهات قبل كده، تقدروا ترجعوا تشوفوها على القناة. عملت تدرج ل1.5 بوصة، فاخدت دي العينة رقم عينة رقم 1 اهي، عملت العينة رقم 1 وعملت العينة 2 وعملت العينة 3 بنفس الطريقة، وطلعت نسبة المار من على كل منخل. عملت 3 عينات زي ما احنا شايفين اهو علشان اقلل نسبة الخطأ، وطبعا باخد المتوسط بتاعهم هيكون ده المار، نسب المار بالنسبة لمقاس 1.5 بوصة. هعمل نفس الكلام على المقاس الثاني من السن اللي هو مقاس 3/4 بوصة. هروح اعمل نفس الخطوات على مقاس 3/8. هبدأ اخد المتوسط بتاع نسب المار ل 3/8، وكده اكون خلصت التدرجات او بقت معايا نسب المار بالنسبة لكل مقاس من المقاسات بتاعة السن. هروح بعد كده اعمل تدرج للكراشد ساند اللي هو رمل التكسير، وابدأ ياخد المتوسط بتاع نسب المار للعينات ال3 بالنسبة للكراشد ساند. بعد ما طلعت كده يا جماعة نسب المار بالنسبة لمقاسات السن ال3 والكراشد ساند، طبعا لو انا هستخدم الناتشرال ساند اللي هو الرمل الطبيعي فهعمل له هو كمان، هعمل له تدرج، هعمل له 3 عينات واخد متوسط المار. هروح على المواصفة واشوف التدرج بتاعي، هشوف التدرج اللي موجود في المواصفة هيبقى عامل ازاي. فهنا بيقول لي ان دي الحدود بتاع المواصفات. المفروض ان منخل 2 بوصة يكون مار 100%، ومنخل 1 بوصة هيبقى المار من 55 ل 85، ومنخل رقم 3/4 هيبقى المار من 50 ل 80%، ومنخل رقم 4 هيبقى المار من 30 ل 60، ومنخل رقم 40 هيبقى المار من 10 ل 25، و200 هيبقى المار من 3 ل 10. فأنا هبدأ بقى أعمل إيه؟ هبدأ أحط كل مقاس واحط التدرجات بتاعته. دي نسبة المار بتاع 1.5 بوصة اهو، تمام، دي نسبة المار بتاعته. و3/4 هحط نسبة المار بتاعته. انا عندي المقاسات بتاعتي اهي، ده اللي هو اجرجيت 1، وده اجرجيت 2، وده اجرجيت 3، وده اللي هو الكراشد ساند، وده الرمل الطبيعي. فانا مش هستخدم معايا في الخلطة دي الرمل الطبيعي. فهبدأ اعمل ايه؟ انا حطيت المقاس الاول وحطيت نسب المار بتاعته، وحطيت المقاس الثاني ونسب المار والثالث، وهكذا الرابع. وهبدأ مش هفترض نسب ان انا هاخد نسبة من كل مقاس علشان اخلطهم مع بعض. هفترض النسبة ديت على بناء على الخبرة بتاعتي، ان انا عملت خلطات قبل كده. ممكن الخبرة دي برضو ترجع لاستخدام نوع الماتيريال او نوع السن ده، ان انا اتعاملت قبل كده مع الكسارة دي كتير، فعارف التدرجات بتاع السن بتاعها عاملة ازاي، والنسب بتاعتها ممكن تتظبط تبقى في حدود كام. فانا عندي خبرة في استخدام نوع الماتيريال او نوع السن ده. فهبدأ افترض نسب لكل مقاس بحيث ان التوتال بتاع النسب دي يكون في الاخر 100%. فممكن انا عندي 4 مقاسات، اقول انا هحط 25% من كل مقاس، في الاخر المفروض النسبة في الاخر تكون 100%. فهبدأ افترض ان انا عندي 35% اجرجيت 1، و15% اجرجيت 2، و10 و40، بحيث ان التوتال يكون زي ما قلنا 100%. بعمل ايه بعد كده؟ ببدأ ان انا اضرب النسبة اللي انا افترضتها للمقاس الاول في نسبة المار لكل منخل. يعني انا هضرب 35% مضروبة في 100، وهضرب 35% مضروبة في 100 مضروبة في 43.6 مضروبة في 9.2، وهكذا، وبطلع منها نسبة المار. يعني ايه يا جماعة؟ يعني المنخل ده او المقاس ده لو انا خدت منه 35% من العينة ككل، فالمنخل ده هيتسبب في ان 35% هيمروا من منخل 2 بوصة، و35% هيمروا من منخل 1.5، و15 و3 هيمروا من منخل 1 بوصة. هيجي بعد كده المنخل اللي بعده هيمر بسبب النسبة بتاعته 15%، هيمر بسبب المقاس اللي بعده 10%، 40%. فاجي اجمع نسب المار للمقاسات الاربعة بالنسبة مثلا لمنخل 1 بوصة، فيقول لي الاربع مقاسات بالنسب اللي انت اخترتها هيتسببوا ان المار من منخل 1 بوصة يكون 80%.
فانا بعمل ايه؟ ببدا افترض نسب كده بالشكل ده، بقول ان القيمه هنا دي بتساوي 35 اهو مضروبه في 100، الخانتين دول مضروبين في بعض بيديني قيمه المار بالنسبه للمنخل ده. فابدا اعمل نفس الكلام على النسبه الثانيه، اضرب النسبه دي في نسبه المار، ده التدرج الاصلي اللي احنا عملناه لكل مقاس، فبضرب فيها فبيديني بعد كده المار بالنسبه للمقاس ده، وهكذا. فببدا اعمل ايه؟ اقول ان المار بالنسبه ل2 بوصه، المار الكلي هيبقى عباره عن ايه؟ عن مجموع الاربع خلايا دول. فاهو زي ما احنا شايفين اهو هو جمع الاربعه دول، فقال لي ان المر من منخل 2 بوصه هيبقى من 100%، ما ينفعش يبقى ازيد من 100%. تمام؟ لان انا لو زودت هنا خليته ازيد من 100% التوتال بتاعهم، هلاقي ان هنا هيبقى ازيد من 100%. يعني لو انا قلت ديت مثلا 50 هتبقى 50 كده، هلاقي ان ده هيطلع 110 اهو زاد، وده بقى 110. طبعا ما ينفعش المار يكون اكبر من حجم العينه الكليه، فانا هضرب النسبه اللي انا افترضتها لكل مقاس هضربها في نسبه المر بتاعته، وهكذا. وابدا اجمع النسب دي، اجمع الخلايا دي مع بعضها علشان تبقى المار الكلي لكل منخل، المار الكلي لكل منخل ده كده 1.5 بوصه. طيب يبقى انا كده طلعت المار الكلي بالنسبه للمناخل. هو هنا مديني حدود اهو، بيقول لي ان منخل 2 بوصه المفروض يكون مار 100%. طيب تمام، انا كده المنخل ده كويس معايا. المار من 1.5 مش حاطط له حدود. طيب تمام. المار من 1 بوصه بيقول لي من 55 ل 85، فانا عندي جايب 80%، يبقى انا كده جوه الحدود. المنخل بتاع 3/4 قال لي المفروض ان هو من 50 ل 80، فانا جايب كده 68 و1، فانا كده جوه الحدود. منخل رقم 4 قال لي هيبقى الحدود بتاعته من 30 ل 60، انا جايب 41 يعني في النص. تمام. منخل رقم 40 قال من 10 ل 25، فانا جايب 14 و3. تمام. منخل رقم 200 3 ل10، فانا جايب 6 و1، يبقى انا كده تمام. يبقى كده التدرج اللي طلع معايا ده بيحقق المواصفات او واقع جوه الحدود بتاعه كل منخل. ابدا اطلع الجوب ميكس فورميولا، بمعنى ان انا بعد ما طلعت التدرج واتاكدت ان هو جوه المواصفات او جوه الحدود، هبدا اطلع التوليرانس بتاعي. ازاي؟ ان انا هشوف عليه نسبه المار من منخل رقم 1 بوصه، وهحط عليها البلاس ماينس اللي هو حدود التوليرانس. هلاقي في المواصفه ان هو مديني كل منخل هيبقى بلس ماينس كام. فهو هنا منخل 1 بوصه بلس ماينس 9، فهو هبدا احط التوليرانس، احط هنا الماكسيمم بتاعه هيبقى زائد 9، والمينيمم للمنخل ده يبقى ناقص 9. كذلك المنخل 3/4 هيبقى المينيمم زائد ناقص 9، والماكسيمم هيبقى زائد 9. يعني بزود ونقص على نسبة المار اللي طلعتها من التصميم بتاعي. كذلك المنخل رقم 4 هيبقى ماينس 8 للمينيمم وبلس 8 للماكسيمم، ومنخل رقم 40 هيبقى ماينس 6 للمينيمم وبلس 6 للماكسيمم، وهكذا. بالنسبة للمنخل رقم 200 هيبقى بيحط بلس ماينس 4. تمام. لكن هو هنا في الجزئيه دي المينيمم بتاعي 3، ما ينفعش ان انا اقول 4 فيبقى مثلا 2، لا هو المينيمم بتاعي 3، علشان كده ما حطش ماينس. اما هنا فقال بلس 4، فانا كده طلعت التوليرانس اللي هو حدود السماحيه. بعد كده لو عملت ترايلز او عملت محاولات او خلطت بقى او عملت قطاعات تجريبيه او خدت عينه من الخليط ككل ورحت عملت تدرج وطلعت نسب غير النسب دي، فانا المفروض ابص عليها فين؟ ابص عليها في المواصفات هنا؟ لا، ابص عليها في التوليرانس، في الجوب ميكس فورميولا اللي انا طلعتها. هبدا بقى اشوف، اقول ده منخل رقم 1 بوصه ده جايب مثلا 92، لا ده هو عندي اخره 89، يبقى كده المنخل ده خارج. ده منخل 68 جايب 55، ده هو بدايته 59، لا ده كده خارج. فابدا اظبط، اقول بقى مثلا منخل 4 جايب 39، انا كده جوه الحدود بتاعتي اللي انا طلعتها اللي انا عملتها. فبالشكل ده كده يبقى انا كده ايه؟ طلعت النسب المار وطبقتها مع المواصفات، ومن نسب المار بتاعتي طلعت الجوب ميكس فورميولا التوليرانس اللي هو حدود السماحيه. بعد كده هروح اعمل ايه بقى؟ هبدا اعمل الجراديشن تشارت. تمام. اللي هو بقى ببين عليه ده الحدود بتاع المواصفات، بوقع النسب دي علاقة ما بين اللي هو قطر الفتحات بتاعة المناخل بالمليمتر، وده نسبة المار. فاللي هو باللون اللبني ده المفروض ان ديت الحدود بتاع المواصفات، ده
المينيمم وده الماكسيمم اللي فوق. اما الازرق ده فده نسب المار اللي انا طلعتها لما افترضت النسب. الاحمر ده هو التوليرانس، هو حدود السماحيه بتاعتي. بعد كده هعمل ايه بقى؟ بروح اخد عينه على اساس النسب اللي انا افترضتها ديت، عينه بخلط بنفس النسب كده، وببدا او بعمل ترايلز. المفروض ان انا بشتغل بخلط في خلاطه مركزيه، ببدا ادخل المواد ديت على الفيدرز وببدا ادخلها الخلاطه وابدا اخلط بنسب الميه بتاعتي واظبط الامور بتاعتي، وببدا اطلع باتشات من الخلطه وابدا ان انا اخد عينات منها واعمل لها تدرج واشوف التدرج بتاعي هيبقى عامل ازاي. فببدا اشوف بقى هو ده الجوب ميكس فورميولا، ودي حدود المواصفات، وده نسب المار اللي طلعت معايا. بشوف منخل رقم 2 100% مر 100% اهو، ومنخل 1 بوصه 71 و8 وانا حدودي من 68 ل 85، ومنخل 3/4 65 و4 وانا من 54 ل 72 فكده تمام. منخل رقم 4 47 وانا من 34 ل 50 فكده برضو تمام. منخل رقم 40 13 وانا حدودي من 11 او من 12 ل 23 تمام. منخل رقم 205 ونص وانا حدودي من 3 ل 7 ونص. فزي ما قلنا ان انا بقارن بالجوب ميكس فورميولا، ما كنتش بقارن بحدود المواصفات. فكده انا عملت الترايلز بتاعتي واموري تمام. المفروض كده ان انا خلاص طلعت التدرجات واتاكدت منها. فهبدا بعد كده بقى المفروض ان انا بقدم التقرير في كل الداتا اللي انا عملتها، اللي هي السيف بالنسبه لل3/4 والسيف بالنسبه لل3/8 والافرج بتاع كل عينه، وبقدم معاه اللي هو النسب اللي انا افترضتها والقيم اللي طلعت وقيم الجوب ميكس فورميولا، وبقدم معاها الكيرفات وبقدم معاها الترايلز اللي انا عملتها. بيرفق بعد كده كمان مع التصميم اللي هو بقى ايه اختبارات الصلاحيه يا جماعه، اللي هو القيم اختبار الساوندنس واللوس انجلوس والكلي لامبس ونسبه المفلطح والمستطيل والساند ايكويفالنت بالنسبه للكراش ساند او للرمل الطبيعي، وقيم البروكتور. بعمل على اساس الخليط او النسب اللي انا طلعتها بعمل بقى بروكتور وبعمل CBR، واقدم كل الداتا دي مع نسب الخلط اللي انا افترضتها. يبقى بقدم اختبارات صلاحيه وبقدم نسب الخلط. طبعا انا عملت التصميم هنا على اساس نسب وزنيه، يعني انا لما خدت نسبه 35 من اجريجيت 1 كانت ان ال 35% دي كانت عباره عن نسبه وزنيه وال15 نسبه وزنيه، بمعنى ان انا لو الباتشه بتطلع عندي من الخلاطه المركزيه بتطلع 1000 كيلو، فالباتشه دي كان منها 350 كيلو اجريجيت 1 و150 كيلو اجريجيت 2 و100 كيلو اجريجيت 3 و400 كيلو كراش ساند. دي كده نسب وزنيه. فانا علشان كده المفروض ان انا بخلط في خلاطه مركزيه، ببدا احط كل مقاس من المقاسات ديت على فيدر منفصل، وبتبدا الخلاطه تسحب المواد دي وتخلط بنسب المياه الاصوليه اللي طلعت بيها من البروكتور، وببدا انزل الباتش على العربيات واشتغل بيها على القطاع باستخدام الفينشر. فانا دلوقتي النسب اللي شغال بيها نسب وزنيه مش حجميه، لكن انا لو صممت على هذا الاساس وحبيت ان انا اشتغل بمعدات في الموقع، ان انا اخلط بالجريدر او باللودر او بالشيول زي ما بيسمى، فانا كده بشتغل بنسب حجميه. فانا لو اشتغلت في الموقع على اساس نسب حجميه، اللي هو مثلا هشتغل 7 إلى 3 إلى 2 إلى 8، اللي هو مثلا هاخد 7 تريلات اجريجيت 1 و3 تريلات اجريجيت 2 و2 اجريجيت 3 و8 اجريجيت 4، فانا كده شغال نسب حجميه. فلو عندي اختلاف كبير في قيم الكثافه بين الاحجام ديت، يعني لو كثافه الاحجام دي مختلفه عن بعضها البعض بنسبه كبيره، هتسبب لي مشاكل ان التدرج مش هيكون هو اللي انا طلعته في التصميم، وبالتالي هيكون البروكتور مختلف وهيحصل مشاكل في التشغيل.
فعلشان كده يفضل ان انا اشتغل بخلاطة مركزية وافرد الخلطة بتاعتي باستخدام الفينشر. لكن طبعا في ناس بتفضل ان هي تشتغل بالجريدر وتفرد بالجريدر، وفي ناس بتختار مرحلة اصعب ان هي تفرد بالجريدر وتخلط على القطاع، فده يستحيل ان هو يقدر يوصل المواد بتاعته لنسبة المياه الوصولية، ولا يحافظ على تجانس الخليط، ولا يحافظ على نسب الخلط ولا التدرج اللي طلع بيه من التصميم. بعد ما انتهيت من التصميم وتأكدت من صلاحية المواد وعملت ترايلز في المختبر، اتأكدت منها ان تدرج الخليط بيقع ضمن الحدود المنصوص عليها في مواصفة المشروع او في المواصفات العامة، ببدأ اخد النسب دي مع نسبة المياه الأصولية اللي طلعتها من اختبار البروكتور، واروح اخلط في الموقع في التشوينات، وابدا اعمل قطاعات تجريبيه اشوف اداء الخليط هيبقى عامل ايه. بعد ما اتاكدت ان اموري كلها تمام، هبدا اخلط على قطاعات كبيره واخد الخليط ده وانزله في الموقع علشان ابدا افرده بفراده الاسفلت او بالفينشر. وطبعا الفينشر هنا بيسهل عليا عمليه التشغيل وبيحافظ لي على تجانس الخليط وبيحافظ لي على نسبه المياه الاصوليه او نسبه الرطوبه، طبعا مع الحفاظ على المناسيب بتاعتي ان هي تطلع مفيش فيها فروقات كبيره، وبيسهل عمليه التشغيل. لكن في ناس بتفضل ان هي تشتغل بالجريدر، وهنا هتقابلنا عدة مشاكل. أولها وأهمها هي الانفصال الحبيبي. بنلاقي المواد الخشنة بتبدأ تتجمع على جانبي الشفرة بتاع الجريدر، وطبعا دي الحبيبات الخشنة دي في ناس طبعا شايفة انها في الاخر انا بجمعها وبخرجها وما بتعمليش مشكلة، لكن انا كده غيرت التدرج بتاع التصميم لما استبعدت المواد الخشنة. تاني حاجة هي عدم تجانس توزيع المياه. ففي اماكن هتكون نسبة المياه فيها هتكون عالية وهتعمل سوست والدمك بتاعها هيكون مش مظبوط. في اماكن تانية هيكون نسبة المياه فيها قليلة وبالتالي برضه هيكون الدمك بتاعها ضعيف، لان المياه هنا بتعمل كمادة زيتية بتسهل حركة الحبيبات بينها وبين بعضها، فبتديني طبقة مور دنس، بتديني طبقة كثيفة اعلى كثافة، فبقدر احقق نسبة الدمك المطلوبة باقل جهد. اما بالنسبة لاشتراطات طبقة الاساس او مواصفات طبقة الاساس، فالقيم بتاعتها هتكون مختلفة من مواصفة لاخرى او من بلد لاخرى. فان شاء الله هحط لكم المواصفة الامريكية الخاصة بمواصفات طبقة الاساس، وهيكون موجود كمان الاشتراطات الخاصة بطبقة الاساس طبقا للكود المصري. ولو قدرت احط لكم كمان الاشتراطات الخاصة بالمواصفات السعودية هتكون موجودة هي الاخرى ان شاء الله. وبكده اكون وصلت معاكم لنهاية الفيديو، يا رب يعجبكم، ورجاء ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.